وي حمزه اليوم غنشوفوا هشام واش عندك اون بون ميموار واش غادي تقدر تعرف ليا شكون اصحاب الاغاني اللي وجدت لك داكوغ امولاي واجد ميوزيك سيل فوبلي شكون هاد لا شانسون كيعرفها كلشي سي غالا Oui, la chanteuse, la chanteuse plutôt. La chanteuse italienne Gala, les Kharjas Ad l'extrait en 1996 où elle a fait un succès كبير. Dans l'extrait tani, on se bat. Ah oui. على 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 لساني لان هاد لا شونسون كتحماق على لا فام ديال رشيد ابتسام غلوريا غلوريا غينا فوالا ولكن ماشي هذا هو السؤال ديالي السؤال ديالي هو شكون اللي دار الغبريز لهاد لا شونسون ما عرفتيش اللي داروا لا غبريز لهاد لا شونسون هما لو جروب بوسيكات دوز ندوزو الختام ونشوفوا اشنو مخبين Docteur Ben Non, c'est Ada, oui. Il a mis en scène sa petite amie. Zutti le waqt hadak. Chantez la nuit. Elle a bzaf, ça fait bzaf. Ziyad, elle a mis en scène. Ad Syed qui a mis en scène sa petite amie à l'époque où il a battu le rôle d'elle, le vampire danseuse. Voilà, Hamza.